ورحمة الله وبركاته. نحن الآن في رحاب جامعة تحفيظ القرآن بإسلامفورة همة نقر من عوالي أحمد آباد بولاية جوجرات. وهذه الجامعة تشهد الآن الدورة التدريبية الشهرية التي يعقدها المعهد العالمي العربي الإسلامي. ونحن نستضيف الآن أخانا الفاضل محمد أشفاق، وهذا من ولاية مهاراشترا، ونحن نتحدث معه حول هذه الدورة التدريبية الشهرية عله ويضحي ما في قلبه وخاطره ما وجد أثناء مكثه وأثناء قيامه في رحاب هذه الجامعة. فإليكم الأخ الفاضل محمد أشفاق. نعم، ما اسمك الكريم يا أخي؟ محمد أشفاق، وأنت من ولاية مهاراشترا. أنت منذ كم يوم ها هنا في رحاب الجامعة؟ منذ 20 يوما. ما شاء الله، منذ 20 يوم. فما هي الأمور التي أنت تعلمت في هذه الدورة ما كنت تعلمها قبل الالتحاق بهذه الدورة؟ عرفت؟ نعم. एक मिनट. حينما التحقت بهذه الدورة التدريبية الشهرية فعلمت أمورا كثيرة الذين لم يعلم قبل ذلك. نعم. مثلا إلقاء المحاضرة، كيف نستفيد بالمحاضرة، وبعد ذلك كيف نحاضر باللغة العربية، وكيف نتكلم باللغة العربية. لأن في هذا المعهد هل كنت تتمكن أي تقدر على التكلم باللغة العربية قبل الالتحاق بهذه الدورة؟ لا، قبل التحاق هذه الدورة أنا حفظت مفردات والتعبيرات، لكن لا أستطيع أن أتكلم باللغة العربية بالبداهة. ما شاء الله. فما تقول حول هذه الدورة؟ كم استفدت منها؟ ما شاء الله، أنا استفدت بهذه الدورة استفادة تامة. ما شاء الله. لأن قبل التحاق هذه الدورة لم أستطيع أن أتكلم اللغة العربية والكتابة باللغة العربية، لكن حينما جئت بهذه الدورة التدريبية. فما رأيك في أساتذة المعهد الذين يعلمونكم، شيخ حمدان والشيخ حماد الكريمي والشيخ نصير القاسمي؟ نعم، وهم مجتهدون ومخلصون وهم يجتهدون. كيف هم يدرسون في هذه الدورة؟ ما شاء الله، وهم يجتهدون ويدرسون بالإخلاص والاجتهاد. ما شاء الله. فما هو نظام الدورة وما هو نظام الجامعة التي تشهد الدورة التدريبية؟ ما شاء الله، نظام هذه الجامعة جيد، ونظام الدورة التدريبية وهو أيضا جيد، لأن نظام الدورة التدريبية وهو مفيد لنا جدا. نحن نستفيد من هذا النظام. ما شاء الله. فما خططك بعد فراغ من هذه الدورة؟ حينما أنت ترجع من هذه الدورة فماذا أنت تقول عن هذه الدورة؟ أنا أريد إن شاء الله بعد فراغ هذه الدورة، حينما نحن نذهب ونرجع إلى جامعتنا بعد عطلة السنوية، فنحن نريد إن شاء الله نحن نكون الجو العربي في جامعتنا أيضا إن شاء الله. إن شاء الله. نعم، نشكركم جزيلا يا أخي الفاضل، أنت تفضلت هنا وأفدتنا كثير، فجزاك الله خيرا، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.